السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي متابعي قناة النجاح، قناة أخوكم محمد المصري، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في عصرنا الحديث المتخصصون أجروا تحاليل عديدة على حبة البركة، فوجدوا أن فيها مواد مفيدة جدا بتعالج أمراض عديدة. لما عرفنا النتائج دي قلت صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما قال: عليكم بالحبة السوداء فإن فيها شفاء لكل داء إلا الموت. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عشان كده بنقول لمتابعين القناة: عزيزي متابع القناة، لو كنت ممن يعانون من الكحة المستديمة أو من مرضى الربو الصدري، أولا بندعو الله عز وجل لك بالشفاء. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك ويعافيك يا رب. هنقول لك علاجك سهل جدا وموجود في زيت حبة البركة. اشتري زيت حبة البركة من عند العطار وادهن بيه صدرك وظهرك، وتشرب من زيت حبة البركة معلقة كبيرة 3 مرات في اليوم، وكمان معلقتين زيت حبة البركة تحطهم في مية سخنة وتستنشق بخار المية دي، البخار اللي هو ناتج عن مزيج زيت حبة البركة بالمية السخنة، وإن شاء الله هتكون أفضل، وربك سبحانه وتعالى هو الشافي. ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك، وما تنسناش في الدعاء. مش كده ولا ايه؟ وبكده أكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو. يا ريت نكون قدرنا نفيدكم بأي معلومة في كلامنا اللي سمعتوه. لنا رجاء عندكم في نهاية الفيديو ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا شير ولايك وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.